عادة خلال النوم تعمل العضلات التي تتحكم في اللسان والجزء السفلي من البلعوم على إبقاء مجرى الهواء العلوي مفتوحا، فإذا ارتخت هذه العضلات بشكل مفرط يضيق مجرى الهواء ويحدث الانسداد الجزئي، وعند سريان الهواء خلال هذا المجرى الضيق تهتز الأنسجة الرقيقة الرخوة مسببة صوت الشخير. ولكن في حال ارتخاء هذه العضلات والأنسجة بشكل أكبر ينسد مجرى الهواء تماما مانعا التنفس ومسببا انخفاضا في نسبة الأكسجين بالرغم من استمرار محاولة التنفس. وبعد فترة تصل إلى 10 ثوان أو أكثر يدرك الدماغ أنه لا يتلقى ما يكفي من الأكسجين، فينبه الجسم لكي يستيقظ ليفتح مجرى الهواء ويعيد التنفس لوضعه الطبيعي. هذه الدورة يمكن أن تتكرر 100 المرات خلال الليل، مسببة تقطعا في النوم وبالتالي النعاس المفرط أثناء النهار. وهذه الانسدادات المتكررة أيضا تزيد من معدل ضربات القلب وترفع ضغط الدم، بل وربما يؤدي خناق النوم هذا على المدى البعيد إلى السكتة القلبية أو الدماغية. أجهزة سيباب للمساعدة على التنفس هي العلاج الأمثل لخنق النوم، وهي تقوم بنقل الهواء المضغوط إلى البلعوم عبر قناع يوضع على الأنف أو الأنف والفم معا، ليعمل الهواء المضغوط هذا كما لو أنه شريحة هوائية تجعل مجرى الهواء العلوي مفتوحا مانعة الاختناق.